المحطة البرية هذه القديمة يا خويا، حنا نطالبوا بامور بزاف. كاين هنا على الاقل شوية الظل، شوية هنا ال tapis يكون القدرون هنا، بعدا القدرون تاع الصح ياك، شوية كي تنوض الريح على بالك كاع الغبرة تجي هنايا. 9 مارس 2015 وعدونا باش يقوموا بالتهيئه في اقرب وقت. من 9 مارس رانا في عام مازال ما كان والو. نجو نركبوا في الكيران بسبب الحمان ماناش نجمو نركبوا، وبسبب الغبرة ماناش نجمو، surtout اللي هو asthmatique مسكين. مسافرين وبصفتنا رانا موظفين في الحقيقة في تيميمون، ومن الصباح تقريبا من 6 رانا هنايا في la SNTV، الى حد الان راه transport ما كانش، يتسمى transport مشلول من ادرار لتيميمون.